حبيبتي ميتو ما عندها أي نوايا سيئة، واللي عم يفكر هيك بيكون هو السيء. قولوا لي ليش انتو كلكم ضد حبيبتي ميتو؟ احكوا، قولوا يلا. حبيبي يا ربي دخيلك. ابني فيكرام، فيكرام، جيبوا له مي بسرعة. إن شاء الله شو صار؟ فيكرام حبيبي، فيكرام اهدى ابني اهدى. شي حلو كتير، وأنا هلأ رح قوم جيب الدواء. أنا رح روح جيب الدواء. إيه يلا بسرعة روحي. شوي ابني. فيكرام صار الدواء. أنا جيت بعدك بعده جبت الدواء، بعده كلكم خلوني أعطيه الدواء. يلا يا حبيبي يا حبيبي خذ هاي الدواء رح تتحسن. يلا اشرب مي.